السلام عليكم la famille، كنتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير وصحتكم مزيانه. نهار جديد وفيديو جديد، كنتمنى يكون مفيد لكم. اليوم غنشارك معكم ان شاء الله واحد les cupcakes اللي كيجيو بمقادير مضبوطين ورخاصين وتعطي واحد الكمية اللي هي زوينة ومعقوله في ضمن السلسلة ديال الدخول المدرسي وال goûter الوليدات والفطور وداك الشيء والاستعدادات القبليه. فهادو انا كنت صايبتهم في الصيف لوليداتي وصورتهم، ولكن غنحطهم لكم حتى دابا الدخول المدرسي. فطالوا معايا 9 ايام هاد النهار هذا اللي كنصور لكم هاد المقطع هذا، ف9 ايام بلا ثلاجه بلا حتى شي حاجة، ديتهم لوليداتي باش كياكلوهم هكا في السقاطه ديال الصفر. ف 9 ايام البنات ما خسروا ما حتى شي حاجة بلا ثلاجه. اليومين الاولى كانوا بالثلاجه ومن بعد بقاو في البواطه ديالهم بلا ثلاجه بلا حتى شي حاجة. كنتمنى la vidéo تعجبكم. بمقادير ليا مضبوطة، قلت لكم كيف ما هادو هما اللي ممكن انكم تخويهم من الوسط وكتعمروهم ولا كتزينوهم بالكريمه من الفوق، تيبقاو واقفين وشادين la forme ديالهم وكيجيو ناجحين 100% بمقادير اللي هي مضبوطة. الفيديو شارح راسو، كنتمنى ينال الاستحسان ديالكم. ما تنساونيش من لايكاتكم، كومنتيراتكم المحفزه كتشجعني دائما. تهلاو لي فراسكم وحتى الفيديو جاي ان شاء الله. ما بقيتش كنبغي نشرح بزاف الوصفة لانها مصوره وباينه، فداك الشيء ما عرفتش كيجيني بحال التكرار. كنتمنى الطريقة ديال المونتاج تعجبكم، وبغيتوني نبقى نشرح لكم ان شاء الله في الفيديوهات الجايين. تهلاو لي فراسكم وحتى الفيديو الجاي ان شاء الله. Hey!